دونك اليوم معنا السي أسامة اللي غيعاودنا على القصة ديالو باش جا لفرنسا وخدم في فرنسا. السي أسامة مرحبا بك ديجا معنا. الله يحفظك لي يا حبيبي. دونك أول سؤال غنبداو به هو اللي كيبغي الناس كاملة تعرف كيفاش حتى جيتي هنا لفرنسا وعلاش. سا مارش اذا. اول حاجه انا مهم قريت في المغرب، خديت باك بلس 5 في انجينيور انفورماتيك في المغرب. ابخي علاش جيت لفرنسا وكيفاش غنعاود لكم القصه كامله. في الاول انا كنت باغي نخدم في المغرب، المهم جي لونطمون شيرشي تروفي ان ترافاي تماك. ما يسرش الله، راك عارفين تماك سي كيسيون دو بيستون، ما عارف ما لقيتش. ابخي جو مو سوي دي فو ميو الواحد يجي لفرنسا كاين شي يدير وحدين ان ماستر. معاك اللي اسمح لي نقاطعك في القصة ماشي مشكل. ديالك. كاين شي وحدين معاك اللي دخلوا ببيستون هذا واخا كاين شي هو. واحد كاين شي واحد كنعرفهم، واخا زعما واخا كانوا مقتولين بهذا المصطلح. واخا كانوا بحال هكا، مي بون المهم هادشي كيبقى ارزاق، من الاغلبيه زعما معارف هما اللي كيخدموا في المغرب. هادشي كلشي عارفو، انت براسك راك عارفو. مهم. هذا هو البلان. قلت لك صافي تماك جو مو سوي دي الواحد بوغ رونسي سا كارير وداكشي يجي يدير ان ماستر في فرنسا ويخدم في فرنسا. اي فاش كتبغي تجي لفرنسا اوتوماتيكمون كدوز من كومبوس فرونس. كومبوس فرونس راه القصة ديال كاع التلاميذ اللي جاو لفرنسا. داكشي ضروري. كومبليس فرونس كيعرفوا الجميع، راه هو واحد المؤسسه فرنسيه كاينه في المغرب اللي كتسهل عليك زعما باش تجي لفرنسا. كيخصك في الاول المهم تقيد عندهم، تخلص لهم واحد المبلغ، مابقيتش عاقل، واحد 1200 كتخلصوا في لابونك باش تحل الدوسي عندهم. صافي ابخي كتدخل ليستوريك ديالك زعما لي ديبلوم، من الباك والفوق. ان فيت الباك شنو قريتي من بعد، واش داير دي ستاج، المهم هادشي ديال ستاج خدمه سي فاكولتاتيف، مي تقدر تزيدو، يقدر يغونفورسي الدوسي ديالك. صافي ابخي اون فيت كدوز واحد لونتروتيان عندهم سي سامبوليك، كيبقى يسولك على لا فرونس، واش شنو هما المعلومات اللي عندك عليها، اللوايي كيفاش دايره، علاش باغي تمشي ليها، وكيبغي يشوف النيفو ديالك في الفرونسي. وهذا النيفو يدو اتر فاليدي باغ المهم تي سي اف ولا الدارف. كل واحد شنو كيدير، انا درت تي سي اف تي بي زعما تو بوبليك. سي ان اكزامان كدوزو كدوزو في المغرب، دوزتو انا في اليوطي باقي نعقل. وفيه دي نيفو من سي 2 لتحت. اون فيت سي 2 هو اعلى نيفو، واعين جونغ لو بلو فيبل هو ا 2. نو هو ا 1، هو ا 1. اي لي زونيفرسيتي ان فرانس ماجوريتيرمون كيبداو من بي 2 الفوق، الا كان عندك اقل من بي 2 ما كيهزوكش. سكيفي زعما الواحد ابخي سي ان تيست فاسيل زعما، ما بريباريت لي ما والو، جبت فيه سي ان زعما، سي با ان تروك اللي صعيب ولا شي حاجه، كتقدر دوزو ايزيمون الا ديجا عندك معنا لونغ مم. فرونسيز زعما عادي. مم. هذه الحاجه الاولى. السؤال وي. سي أسامة، هو الناس كتسأل بزاف هاد الأسئلة هادي، واش النقاط ديالك كيعاونوك أنك تجي لفرنسا؟ زعما واش على الناس اللي كيجيبوا النقاط مزيانين ولا الناس اللي كيجيبوا النقاط متوسطين هما اللي عندهم حظوظ، زعما شكون اللي عندهم حظوظ كثر باش يجيو؟ انا جو بونس honnêtement que ça dépend de on va dire de l'université en fait ولا de l'école اللي غتمشي لها على حساب الكوطا اللي عندهم. مي انا سكو جي remarqué c'est que انا المهم ندوي على الكا ديالي، انا المهم ماجوريتيرمون لي نوت ديالي سي جونغ 13 في العام، ولا كاين دي زاني اللي جي يو 12، كاين اللي 14 زعما ما عالي، ممكن كيف ما قلتي متوسط مويان، وتقبلت. وكنعرفش بنادم اللي الى تي زعما فيبل وجونغ كو دي 10 وتقبل. وبحال تيبيكما واحد الصاد كنقرا معايا، كان هو تقبل في واحد المدرسه وانا ما تقبلتش فيها، ساشون كو انا عندي المهم فايتو في جايب سي 1 هو جايب بي 2، حتى في لي نوت انا جايب اكثر منه. سكي في جو بونس ان فيت هما كيمشيو بهذاك البرانسيب. شوي با ما متاكدش من لا فيراسيتي ديال هذه المعلومه، ولكن جو بونس هما كيمشيو بهذاك المبدا ديال الكوطا، ديال اللي دفع الاول هما اللي كيهزوه. خصهم واحد الكوطا ديال لي زيترونجي يكون عندهم، اون فوا كيدخلوه صافي ما سوقهمش في شحال في النقاط. ان فيت سي جوست مفاليدي لاني ديالك، هما ما وهذا سوقهمش مزيان. سا ديبون جو بونس على المدارس، على حساب سي المدن اللي صا. دفعتي ليهم. الا دفعتي مثلا الاكس ولا ليكول سونترال ولا ليكول دي مين غيكونوا طالبين بزاف النقاط هادو جو على. بونس متفق معك زعما لي زيكول على حساب. مي انا ماجوريتيرمون الناس اللي كيجيو المهم زعما كيكونوا كي غنبدي نقول لك كيكونوا زعما شعبويين عاديين، الناس ما عندهمش فلوس، كيف كيجيو لي زونيفرسيتي بوبليك اغلبيه. ما كندويش على الناس اللي كيمشيو فريمون المدارس اللي سورتو، حيت كاين حتى دي زيكول بيونط غاليين زعما ومزيانين بحال فرنسا عندهم لي زيكول بريفي احسن من لي زيتاتيك، بحال سكيما، بحال لي ديك، بحال بزاف تو جونغ. مم. سورتو داكشي ديال البيزنس سكول اللي كدير بريبا في المغرب وكتجي هنا كتكمل بريبا ديالك. قلت لك كيف هذه هي الكيفيه ديال زعما كيفاش دفعت. صافي زعما عمرت الدوسي ديالي، تقبلت في واحد لونيفرسيتي. اون فيت كومبيس فرونس كيطلع لك لا ليست ديال لي زونيفرسيتي، كتبقى تقلب لي ماستر اللي باغي ولا لي ليسونس، ولا المهم على حسب النيفو اللي غتبدا به انت. مهم. اون فوا كتلقى داك الشيء اللي كتعزل ليه شوا. انا في العام اللي دفعت يافي 15 شوا،
مي على حساب ما عرفتش حيت خويا تا هو جا لفرنسا ديال واحد عام 3 سنين، سي ردوها 7 نقصوها، ما بقاش عندك الحق تعمر 15 كتعمر غير 7. مم. صافي اون فوا من دوك ال7 الا تعزلتي وهزاتك شي وحده راه كتجي، ما هزاتكش راه ما عندك ما دير، كتعاود تدفع العام اللي وراه الا فريمون انتريسي بلا فرونس. صافي اون فوا زعما كتقبل وداك الشيء راه لونيفرسيتي كتكونتاكتيك كتقول لك شنو خاصك دير وكذا. حيت بارفوا ان فيت سور كومبوس فرانس يا كاين دي زونيفرسيتي اللي خاصك كيفاش غادي نقول دوبل انسكريبسيون، خاصك زعما دير اترافير كومبوس، وخاصك تصيفط الاوراق ديالك للونيفرسيتي باغ فوا بوستال، مم. وكيكونوا هما صالحينها لك تماك. وكاين اللي لا، كاين اللي بحال انا ديالي ما كانش هادشي، كنتقيت غير في كومبوس، ومن الكومبوس كلشي تصيفط لهم حتى مشيت انا لتماك. مم. سكيفي وعاد كاين هادي حيت انا لو كا ديالي كاين لي المدارس اللي ما مقيدينش كاع في كومبيس فرونس. عندك الصح، كيكونوا كاتبين نون كونيكتي، كيكونوا مم. دايرين نون كونيكتي في دونك كومبوس، خصك هادو خاص. دونك خصك تدفع عليهم نيشان وعاد هما كيصيفطوا لك باش تقيد في كومبيس فرونس. حيت الا خديت انا لو كا ديالي، انا ما عمري تقيد في كومبيس فرونس، ولكن جيت قريت في مدرسة كبيرة هنا في فرنسا و... ولكن الا ما خفت نكذب، ضروري في الاخر، ضروري في الاخر تفالي ان فيت، ضروري في الاخر دوز من كومبوس فرونس، كيكون عندك هي لانسكريبسيون في الاخر ضروري دوز من عندهم. هي ضروري خصك تمشي تخلص باش اه دير ديك الانسكريبسيون. ولكن باش ما نخرجوش بزاف على الموضوع، سي با لو ميم سيستيم. حيت انا بالنسبه ليا انا كنت دفعت المدرسه وتقبلت فيها وكل شيء، وانا ما كنتش دوز كاع التسايف بيسكو لا فورماسيون كانت اون اونغلي. و اوكي فهمت. و كومبيس فرونس كيصيفطوا لك عا ورقه باش تقيد في كومبيس فرونس. انا ما تقيت في كومبيس فرونس حتى لجويي، نورمالمون كومبيس فرونس ساهله ديك داكشي الساعه. دونك نتوما هذاك عندكم الفاليداسيون. خصنا عا بحال نفاليديو الدوسي مي معنا. بون، غير المعلومه اللي بغينا نوصلوا زعما للجميع، سي كو المهم كومبوس فرونس كدوز منه زعما، سوا واخا تكون مقيد فريمون مع المدرسه وسط كومبوس، ولا برا كومبوس تقدر تفاليدي معاهم حتى الدقيقه الاخرى. المهم زعما يفون بارتي دو بروسيس، بغيتي ولا ما بغيتيش ما عندك ما دير، زعما يسون انكلو. ايوا ضروري خص الواحد يخلص الفيزا ديك. وي قلت لك سكيفي زعما دو مون كوتي ديال ليستوار، زعما تا جيت هنا اي كيفاش جيت. المهم هذه هي ليستوار ديال علاش وكيفاش جيت. مهم. دوكو سبا شنو هما لي كيسيون الاخرين. ايوا الناس كتبغي تعرف مثلا ملي كتجي لهنا. دابا انت الحمد لله جيتي وقريتي وخدمتي. شنو الفرق اللي كيجيك ما بين هنا والمغرب؟ من ناحيه من ناحية المعيشة، من ناحية اوكي الخلاص، من ناحية حيت الناس عارفين كتجي لهنا كتكون منعزل على العائلة ديالك هذا. واش كتجيك الحياة حسن، ولا كتقول الحياة في المغرب حسن ولا؟ اونيتمون فيت جو بونس سا ديبون على كل واحد شنو مولف. بحال دابا ندوي على الحاله، المهم على الكا ديالي. فيت في فرنسا كتولي تي ريسبونسابل، مسؤول على راسك، اي ورقه خاصك اي حاجه الا ما درتيش لي كورس راه ما تعشاش، ما تبقاش معول على والديك ولا مم. على ما كاينش اللي غيوقف معاك في هادشي. وانا مم. ما كاينش اللي غيعقل عليك، خصك تعول على راسك. واخا تكون عندك عائلتك تقدر تصبر عليك في الاول، تعاونك شهر شهرين، من بعد الله يعاون الله يعاون. زعما انا كتوقف على راسك. وضروري زعما تكون كتوحش والديك، داك لاطاج فاميليال. ولكن انا كتولي عندك واحد لا روتين، كتولي مولف واحد سيرتو فاش كتكون ساكن بوحدك. اي حاجه حطيتها كتعرفها فين محطوطه، ما كاينش اللي غادي يبدا يبدل لك ديك الروتين ديالك. مم. كيفاش سيرتو فاش كتخدم صافي، ما نكذبش عليك كندوي على راسي، ولات عندي واحد لو مود دو في اللي ولفتو ولا عاجبني. سكيفي المغرب نمشي نشوف والديا بيان سور على راس والعين، ولكن صافي زعما حياتي كنشوفها هنا في فرنسا. من غير هادشي فاش دويتي على لا كاليتي دو في، بلوتو نيفو دو في، ان فيت نيفو دو في بعدا في فرنسا بيان سور طالع، حيت لي سالير طالعين. راه غير السميك جو بونس راه وصلوا دابا لشي سميك الى 1500 اورو، جون واحد مليون ونص ديالنا. الوغ كو في المغرب شي باش السميك واقيلا 2000 درهم. سكيفي النيفو هنا طالع بزاف بارابور لهادشي. وحتى الخدمه ان فيت انا سكي مانتيريس لو بلوس في لا فرونس سي en fait le boulot dans le sens où genre en fait les perspectives d'évolution طالعين. زعما عطا الله لي شونس باش الواحد ايفولوي، يلقى خدمه مزيانه. تيبيكمون انا راه عاودت لك قلت لك زعما خديت ديبلوم في المغرب، شوميت ستاجيت، جونغ فريمون وعيت ما ندفع، دوز 2 3 زونتروتيان بزز فريمون مزز. الوغ كو هنا غير فاش بديت كنقلب على ستاج الاول باش نفاليدي زعما الماستر 2 ديالي، يا با مال دونتربريز اللي كيعيطوا ليك زعما فيت انا كيعطيو قيمه للبشر، كيعطيو قيمه فيت لهذاك الطالب اللي جا باغي يقرا وهذا وهذا. مم. سكيفي حتى في الخدمه سي لو ميم برانسيب زعما. في الخدمه يل تو كونتاكت، ولا كاع كان ان غوفو كيقول لك شوف راه ما غنهزوكش وحيت وحيت وحيت. يل برين لو طون فيت، كيعطيوك واحد القيمه، كتحس براسك انسان، ماشي هذيك بحال في من المغرب. الحوايج اللي كانت عجباتني انا في الاول ملي جيت، هي انه واخا ما كيبغيوكش بحال مثلا في المغرب كنتي كتدفع وهذا، الا ما بغاوكش ما كيعيطوا ليك، ما كيجاوبوك ما حتى شي حاجه، كتقدر تبقى 3 سنين 5 سنين كاع ما كيتسوقوا لك بهذا المصطلح هذا. ولكن هنا الا ما غاديش ياخذوك المينيموم ما كيصيفطوا لك
واخا عامين يقولوا لك راه لقينا واحد اخر ولا ما غناخذوكش لهذا السبب ولا هذا، كتحس بهم راه لا كونديداتور ديالك عندها واحد القيمه، ماشي غير صافي صيفط لينا ايوا صافي شكرا يلا سير تلاح. داك الشيء حيت انا باقي كنتفكر ايامات اللي كنت كنمشي في المغرب زعما باغمي لي زانيكدوت اللي وقعوا لي. واحد المره كنت مشيت بغيت ندفع في شتي السميه ديالو في تكنو بارك. تكنو بارك راه المهم اللي ساكنين في كازا، المهم حتى الناس اللي برا كازا يقدروا يعرفوا. راه جا في كاليفورني، جيت مرجان. مهم. وتما كون جينا بغينا ندخلوا ندفعوا السيفيات للداخل، عند كاين با مون دونتربريز. كانت وحاله مع السيكوريتي كيبدا عليك لا سير دفع في السيت، الوغ كون فيت السيت ديجا قلبناه قبل ما كاينش ان اسباس ديال لي زونتربريز، ما كاينش فين تدفع. كيبقى عليك لا ما تدفعش لا كيقول لك دبر راسك ما ناخذ، ولا كيقدر ياخذ دوك لي سيفي وباينه غيلوحهم يدير بهم شي بلان. زعما تماك فريمون ما مسوقينش، حيت اصلا اغلبيه لي بوست في المغرب، المهم كندوي على شحال هادي ماشي دابا، زعما دابا ما نعرف مي ils sont pourvus en interne. زعما بنادم ديجا كيكون عارف شنو كاين، كيمشي يخشي شي واحد من عائلته ولا ميم من الخدمه كيعلموا بعضياتهم يجيبوا شي واحد من عائلاتهم. ابخي جو بونس كو ماشي سا سفي با ماشي في كاع لي زونتربريز بحال هكاك، مي لا ماجوريتي ديال لي زونتربريز بحال هكا. مهم. دوكو اون ني بو ريان ان فيت سي المهم البلاد بحال هكا. هادشي ولكن علاش نكونوا دابا واضحين، حنا ما كنقولوش ان المغرب ما فيش الخدمه وهذا، حنا غير كنطلقوا من التجربه ديالنا ان حنا قلبنا وما لقيناش وتعذبنا وهذا، واخا زعما قرينا وصلنا لواحد النيفو وكنا موتيفي باش اننا نخدموا في البلاد وهذا وما لقيناش. داكشي متفق معاك سيكو. راه حتى حنا راه انا صبرت بعدا 3 سنين قبل ما نجي لفرنسا، زعما 3 سنين في كلها كنقول راه غنخدم هذا راه دابا عرفت كتقول راه ضروري زعما تبغي تزيد بلادك القدام تخدم في بلادك تكون قريب لوالديك. مي ما يسترش الله، كيف ما كيقول لك الراجل خصو يكون بحال الفاس فيما حطيتيه يخدم. داكشي علاش جينا لهنا الواحد. فوالا سي سا لا بروف. الواحد كيجي اون فيت لا فرونس كيجي كيقرا كيفاليدي كيخدم زعما مع زعما ما كتلاحظ الفرق اون فيت. سي كل واحد الا فريمون كيديوها في لي كومبيتونس راه كون خدمنا شحال هادي في المغرب. ما ابخي كيف ما قلتي زعما ماشي كنقولوا المغرب خايب ولا حنا. المهم الشركات اللي طحنا فيهم التجارب اللي طحنا فيهم كانوا بحال هكا. زعما راه تقدر تلقى واحد اخر عنده العكس ديال التجربه ديالنا، تخرج لقى خدمه في البلاصه زعما وبدون واسطه. مي بون حنا المهم هادشي كندوي عليه ديال شحال هادي، حيت هاد الايامات المهم عندي واحد العام عامين بزاف ديال الناس كيقول لك حكا بنادم كيقدر يلقى دابا شويه سهل اكثر، شويه سهل المهم قبل ما يجي كوفيد وداك الشيء كيقول لك بنادم كيقدر يلقى مم. شويه سهل اكثر. كيف هذا هو الفرق اللي انا جاني ما بين المغرب وفرنسا من ناحيه لا كاليتي دو في جون والنيفو دو في سورتو. مم. ايوا الناس كتقول لك حنا كاين واحد الفكره، وانا بالنسبه لي فكره غلطه اللي عندنا في المغرب، هي الناس كتقول لك كاع الناس اللي مشاو اوروبا راه لاباس عليهم، مع كتوصل كتشتت كتولي كتشتت بالفلوس. واش بصح هاد القضيه؟ اش غادي نقول لك كانت بصح ما تلقانيش كندوي معاك دابا. لا لا سيريوزمون هذه فكره غالطه. سيكو المهم كيسمعوا الاورو كيساوي 11 درهم ولا ما نعرف شنو كيسحابهم راه العاقه. جيت نشوف انا غير اللواير كيدي لك اش غادي نقول لك. كتلقى اللواير انا اون ايل دو المهم بيرسونيلمون ساكن في اون ايل دو فرونس. المهم دا واحد ديال باريس كتلقى 30 متر كاري الى 1000 بال الى 900 بال زعما فريمون كيدي مم. لك واحد 40% ديال الصالير ولا حتى كثر بارفوا كثر، بارفوا بارفوا كثر. كثر. هادشي اللي قلت لك غير 30 متر كاري ما مشيناش زعما ما كبر وهذا. وعاد كيدي لك عاد بلا ما لي شارج فيكس جونغ الضو الماء المهم بزاف د اللعيبات الشوفاج الا كان ما دخلش مع الالكتريسيتي المهم بزاف د اللعيبات. عاد لي كورس عاد فريمون في الاخر ما كيبقى لك والو. مم. فريمون هادشي عادي الا مشيتي انت بغيتي تخرج بغيتي تسافر بغيتي دير في الاخر ما يبقى لك والو. وهادشي بلا ما نهضروا على النسبه ديال لي زامبو، حيت بالنسبه لك انت واحد اللي ما مزوج ما والو، لي زامبو كيكونوا عندك خلا من الناس اللي مجوجين باغ اكزومبل، الناس اللي عندهم دراري، دونك سكيفي حتى هما كياخذوا لك واحد لا غروند بارتي من السالير ديالك. متفق معاك. سي كو لي زامبو هنا في لا فرونس بحال عندنا دو زامبو. كاين داك الاول كيكون عندك السالير بروت النت كيتنقص دوك لي زامبو على البروت كيجيك السالير نت. وعاد من بعد كاين لامبو على سور لو ريفوني اللي هو دايرين هادي من هادي واحد عام ولا عامين كيقطعوا لك نيشان من السالير ديالك النت كيقطعوا لك واحد لامبو سور لو ريفوني. هذيك مم. حتى هي اللي كتزيد تنقص لك السالير سكيفي في الاخر. المهم الصالير كيبقى طايح اون فيت. وكل ما طلعتي في زعما كل ما طلعتي في الصالير كل ما وليتي كتشد مزيان كل ما لامبو كتكبر. زعما ماشي هي ما هي مي بون زعما راه كمان كينقص لك بزاف. مم. كتوحلها مع لي زامبو الصراحه. حيت سكي وي كون هادي- الا حد درتي حساب كالكول خفيف، لا سي اس جي وكاع دوك لي زامبو اللي كيمشيو من البروت، كتلقى راسك راه 27% ديال السالير ديالك ديال العام، وعاد كتزيد عليه لامبو دو ريفوني شحال كيحيدوا لك من داك الباقي. دونك سكيفي كاينين الناس اللي ممكن تجيهم بلوز او موان كبيره على حسب سا السالير سي راه ديالهم لا وعلى حسب تقريبا لي زامبو كتمشي. لوكو وعلى حسب بزاف د الحوايج.
متفق معاك، وراه تقريبا راه كيمشي لك واحد الشهر في العام، بحال خدمتي 12 شهر كيمشي لك شهر ولا شهر ونص ديال لي زامبو، بحال كتقول كتخلصها في 11 شهر ولا 10 شهور ونص. مي بون ديال لا في اون فرونس راه كتاخذها بكلشي، ميمكنش عاوتاني كلشي يكون زوين. لا فرونس جونغ في بارتي دي بيي اللي فيهم لي زامبو بزاف، بحال جو بونس الاول ما خفت نكذب كندا واقيلا، كنت قريت واحد الارتيكل شحال هادي زعما كندا، ما نخرجوش على الموضوع. زعما لا فرونس جينيرالمون هاد المعلومه غلط ديال كتجي الفلوس وهذا، واقيلا الا جيتي وربحتي في اللوطو ولكن من غير زعما باش تجي تكون جاي تخدم وداك الشيء صعيب. كتجي كتجمع فلوس باش تشري ابارتمون ديالك. لا tu construis ta vie si tu veux faire avoir une famille en France tu le fais en France. مي بون زعما الا جيتي باش زعما بارابور النيفو ديال الخدمه وداك الشيء زعما غتعيش مزيان، هو غتعيش شو جون غتخرج غتسافر tu vas assister à des choses surtout moi il y a pas mal de trucs à faire زعما des one man show des concerts il y a pas mal de trucs sympas à faire زعما en France. Ou surtout, ce qui facilite, c'est en fait, il facilite زعما les voyages. Les voyages هنا ساهلين. genre محتاج فيزا en Europe حتى لي فيزا تمشي شي كونتر كيتيقوا بما انك خدام هنا ما يتعنكشوش معاك بزاف. ce qui fait c'est tranquille. c'est tu vis bien. هو tu vis bien ولكن de là à dire que الفلوس مشتين لا. مم. متفق معك في هذه. هو واحد القضيه اخرى هي الناس كيقول لك الواحد وهذه انا كنت كنسمعها بزاف قبل ما نجي هنا، هي الواحد يحرق وهذا ويجي وصافي وراه غيولي لاباس عليه، غيتعاونوا معاه المساعدات غيعطيوها الدول، يعطيو المساعدات وغيعيش بخير. انت متفق مع الاراء هذه اللي كنا كنسمعوا قبل ما نجيو؟ لا لا، ما متفقش معاه. انا متفق بتاتا. راه كتكون جايب وراقك وكتلقى مشاكل كتمشي لا بريفكتور غير باش تعاود الورقه ديالك، تقدر طيح في شي واحد تماك في شي مونبر من لا بريفكتور اللي المهم محبس بهذا المصطلح ولا باغي يشد معاك الضد، كيبدا يمرر لك الوغ كو انت تي اون سيتواسيون ريغوليير بوراقك كلشي بقى عليك. لا حقا بدلنا القانون، حيت واخا فايت كاينه زعما كاين داك لا لوا اللي اون فادير كيريجي كاع لي بريفكتور اون فرونس. مي بحال قول كي داك الاجتهاد كل واحد كيزيد من عنده. يقدر مم. شي واحد اللي غيعطيك انت واحد الريسيبيسي الاخر ان اوتر ما يعطيهش ليك. زعما انا جافي ان امي اللي كان تيت اختي قرب يسالي لي ايتودون داك الوقت، فيت كان هو ستاج فان ديتود، مشى باش يبدلو ما بغاوش يعطيو ليه، قالوا لي خذ رونديفو ساشون كو الرونديفو ان فيت سور انترنيت هو بحال قول مثلا تي اختي يسالي دون اون سيمين الرونديفو الى من هنا شهرين. تيقول لهم راه ما يمكنش نبقى بشهرين بلا وراق. تيقول لي ما سوقناش خذ رونديفو. الى غوتونتي سا شونس عاود مشى بعد دو جور طاح في واحد اخر عطاه ريسيبيسي سكيفي. عاد كل واحد وشنو كيدير عاد تكون بلا مم. وراق. سورتو كون فرونس لا با مال كونترول ديدونتيتي. جو بونس هاد البلان ديال تجي حارك سا مارش اكثر في ميريكان، حيت ميريكان عندهم خدامي بزاف سورتو ديك الطون بارسيال تقدر تخدم بالليل بالنهار تقدر تكون عندك 3 خدامي وما كاينش مشكل. ويل سون فوت ما عندهمش داك tu peux te faire soigner تقدر دير اي حاجه بلا وراق. الوغ كو هنا شويه قاصحه، زعما بغيتي تمشي غير الدواء خصك كارت فيتال. بزاف د اللعيبات زعما في فرنسا كان كيردوا البال تيدير الاوراق، كاين لي كونترول دو مم. بابيي. زعما الصراحه صعيب صعيب فريمون باش تجي تقدر. كاين اللي بيتيت يجي تصدق عليه يجي يقدر يلقى شي خدمه في النوار بها غيدير الاوراق مثلا. بحال واحد الدري كنت كنعرفو كان جا من وجده عند كان جا حلاق هنا، المهم ولى المحل دار ليه الوراق. ما كاين شي كيتعطل واخا هكاك وكيبقى الواحد مخلوع في اي لحظه يوقفوا عليه ويولي مشى مم. لا مشى كراك انا في شي مشكل يديكلاريو بيك يولي مخلوع. وماشي بحال حيت حتى ملي كيجيب الاوراق وهذا كتكون كيديروا لهم ليكسبلوطاسيون، كيخدموا عليهم وكيخلصوهمش مزيان وهذا، حيت كاين ديكا اللي كتشوف الناس مثلا خدام طاشرون هنايا ومثلا هو جاي خدام بلا اوراق ولا هذا وكيخلصوه قل من السميك، لو ميك كيتخلص 900 اورو شغديريه في الشهر. داكشي حيت دابا النوار حيت كيشدوه من عارفين منين كيشدوه، عارفين كو اصلا ما شنو غيمشي يدعيهم مع ان الستاتيو ديالو راه ايليغال. باسكو امم. انت ما كتلقى سيرتو بنادم كيما قلت كيخدم في هادشي ديال البني، يخدم في لي ريستو، يخدم كيطيب كيفي لا بلونش كيغسل الماعن. مي بون الله يصاوب شنو نقول لك الله يصاوب. راه اللي عنده طرف د الخبز في المغرب راه حسن ليه، ولكن الا باغي يجي ويل فو بروندر داك لو ريسك يقدر زعما في اي لحظه يعاود يرجع ماشي مشكل. الا زعما ما عندوش مشكل في هاد اللعيبه عارف كو واخا يرجع من بعد راه يقدر يعاود يدبر على راسو في المغرب هانيه il peut le tenter. مي باش تحرق عاوتاني في شكل باش تحرق وتغامر بحياتك في البحر بيزار. المهم انا ما نديرهاش حيت شخصيا. حيت ليكا اللي كنتلاقاو معاهم هي مثلا الناس كتلقى خاسر 10 المليون ولا 12 المليون ولا شحال من عدد ديال المليون اللي خاسر باش يجي حارق ويعيش في الزنقة. هنا كتقول هذيك 10 المليون اللي خسر ولا شحال ما خسر كان ممكن مثلا يستثمرها تما في المغرب ويدير عا حانوت راه يعيش ليه حسن من انه يجي يعيش في الزنقة هنايا مثلا. متفق معاك. دابا المشكل اللي كيطرا سورتو سي كو الناس شنو كيبقاو يقولوا. كتلقى دابا مثلا يكون عنده صحاب ومشاو للغربه حتى شي واحد ما غادي يرضى يقول لي راني مكرفس راني هذا راني هذا كلشي كيقول راه مزيان حنا راه هادي. كنشوف غير نيت لي زيترونجي راه كتلقى بو امبورط الخدمه اللي كيكون كيديرها ماشي بالضروره تكون خدمه واعره، كتكون شي خدمه المهم حتى ما زعما ما كنحتقروش الخدامي. مي واخا تكون خدمه صغيره
كيجي هو مثلا في الصيف كتلقاهم يبغي يجيب الحديد ويبغي يبين زعما بحال كيبغي يبين لك كيعيش الرفاهيه. مم. الوغ كتلقاه هو في فرنسا ولا المهم في اي بلاد ميريكان كندا ما عايش ديك الحياه اللي كيبغي يبين لك عايشها. بس كيف دابا كيعطيو واحد ليماج هذوك الشباب اللي كيكونوا في المغرب كيبداو يقولوا ودابا لافي تماك راه بحال هكاك، فكيعطيو واحد لافيون غوز الوغ كو هذيك ماشي هي الحقيقه تو. بحال مم. دابا حنا زعما في إيل دو فرانس عارفين باغي كيفاش دايره، كتشوف غير لي توريست قبل ما يجيو كيبقى لك باغي فيل دو لامور فيل دو ما نعرف شنو. سير وريهم سان دوني وريهم لا لين 13 وريهم بزاف د البلايص اللي ما كيبي ايغو ايغ المترو كي الخوا. سورتو بي ار بي كثر كاع حتى هو اللي كيدير سان دوني وداك الشيء، مي بون سي سا زعما ما كيشوفوش فريمون البلان كيفاش داير، حتى كتعيش في الحاجه عاد كتفهم كيفاش دايره، كتعرفها باش منفوخه. بس كيف مم. هذا هو البلان، خاص الواحد حتى شوف كيقول لك التجربه هي ما مشيت على واحد المثل المعارف واقيلا. مي المهم اهم حاجه الواحد يلطونط الا هو فريمون مقتنع ما غيندمش على داك الخيار يجي يشوف انا براسو ويعيش، عجبو الحال هو ما عجبوش الحال يرجع. مم. وكاين بزاف الناس اللي كتسائل يا مثلا وليك اللي انا كنشوف هذا الناس اللي كتجي هنا وما كتقدرش مثلا تكمل حياتها هنا وكتقول لك انا غادي نرجع للمغرب. انت شخصيا كي كتجيك هاد الفكره هذه؟ انا كتجيني ما نكذبش عليك، كنتقبل القرار ديال كل واحد حيت كيقول لك لا يكلف الله نفسا الا وسعها. ما واخا انا غتجيني في شكل حيت انا شخصيا عارف راسي غنجي هنا غنكمل داك الشيء زعما جو في الي جوسكو بو. واخا ما عرفتش شنو يطرا ما غاديش ياثر عليا. هادشي كيفكرني في واحد جوج دراري قراو معايا المهم فاش ندير ماستر 2 هنا. واحد جوج دراري ما كملوش دوزو على ميم با شهر رجعوا للمغرب، قال لك ما خدوش على داك النيفو دو في، ما خدوش فيت على يكونوا بعاد على والديهم. داكشي ديال يمشي جونغ يبقى كل نهار غادي جاي يقرا ديك لا غريزا داك الجو بحال هكاك، ما كاينش معاه ما ندوي، ما كاينش ديك هبط تجمع في الدرب خرج ضرب دويره في عيد دياب. المهم زعما كيحس بانه فريمون ديكونيكت بحال نقول الحياه، مابقاش كيحس براسو عايش ولا مم. كيحس براسو بحال غير كيدمر. انا شخصيا ما متفقش مع بحال هكا، كنامن بان الواحد خاصو تو دو سورتير دو تا زون دو كونفور. ما يمكنش كلشي غيكون يجيك ساهل، كلشي غيجيك بحال هكا. بس كيف انا جو تروف كو المهم انا شخصيا ما متفقش مع الناس بحال هكا. خاصك دير تو دو ان فيت تو باتر حتى الدقيقه الاخرى و مم. تو دو فيف لا في بلينمون. انا متفق معاك حيت الواحد ملي كيدير داك المجهود ديال انك يجي لهنا لفرنسا، وحنا عارفين ان باش تجي هنا لفرنسا راه ضروري غيسبونسوريزيك باك، سوا كو غادي يسبونسوريزيك ديريكتومون ولا انديريكتومون بكريدي من لي بون كيما ولاو كيديروا دابا. يعني واحد لوبورتونيتي اللي ما عطياش لكلشي باش انه يقدر يجي ودارهم يديروا معاه دوك المجهود وهذا، وباش هو يجي وفي شهرين ولا 3 شهور يقول لك صافي انا عييت ما نقدرش نصبر نرجع. ممكن يصبر او ما حتى ياخذ الدبلوم ديالو ديك متفق الساعه، معك. يرجع بشي حاجه دبلوم شي حاجه الى ترجع عند والديه ولا هذا يكونوا مفتخرين به، وراه درنا معاه مجهود، راه ها هو المجهود وصلوا لشي حاجة، ماشي مشى شهرين ورجع خاسر الفلوس والسلام. متفق معاك حيت كيبقى اهم حاجه من غير لاسبي زعما مونيتير، من غير الفلوس اللي خصو كيبقى داك لاسبي بسيكولوجيك. زعما الواحد صافي كيقول في دماغه راه ولدي مشى غادي يدير وغادي يدير، في الاخر كيرجع لك ما كتعرفش كيفاش تتعامل معاه. حيت من غير الفلوس اللي كيخسر كيولي خصك عاوتاني كتلقاه كلاها نفسيا، زعما تولي عاوتاني خصك تشوف كيفاش ترجعوا للحاله نورمال قبل ما يمشي. وكاين شي اباء في المغرب اللي ما كيفهموش هادشي. حنا عندنا في المغرب ماشي عاوتاني ماشي كنعيروا الناس، ولكن كاين شحال من واحد كيلجاو هادشي في شكل زعما المغرب تقول لي مثلا واحد مديبريمي غيقول لك ما كايناش شي حاجه سميتها ديبرسيون في الخدمه مم. ولا شي بلان بحال هكا. باسكو ما يتفهمش ديك اللعيبه كو مثلا ولدو تشوكا جا هنا جا شي ساندروم في شكل الا فريمون ديبريمي صافي زعما نفسيا الى با بيان، ولكن شي بحال غير تبوحيط ماشي راجل. حنا هاد المصطلحات عندنا بزاف في المغرب، مم. ماشي راجل كدير هذا. بس كنت متفق معك زعما الواحد خاصو يدير بداك الشيء، زعما يفكر في والديه، خاصه يفكر في واحد لوبجيكتيف عنده باش يتقاتل عليه والو. زعما كل صباح يفكر في هذاك لوبجيكتيف باغي يفرح والديه. وما يكون على الخير الواحد سورتو لا يتوكل على الله وما يكون على الخير. مم. مم. متفق معك لأن هادشي كتقول. أه... إلا عندك شي نصيحة مثلا تعطيها للشباب، إلا شي واحد غدا باغي يجي ولا هذا، شنو مثلا النصائح اللي ممكن تقول ليه، ولا شي حاجة اللي ممكن تقول ليه تعاونوا على باش انه يجي ويكون حياته هنايا؟ انا المهم من الاكسبيريونس ديالي اول حاجه بعد الواحد قبل ما يجي خصو فريمون يعرف فين غيجي. زعما فاش كنقول فين غيجي كنقصد زعما ديجا بارابور الا غا جاي المهم، حيت الا جاي سوا جاي يقرا سوا غيجي يخدم. الا جاي تقرا خصك فريمون تعرف هذاك الماستر اللي جاي واش عاجبك واش لا. حيت كاين المشكل اللي كيطيح فيه بنادم كيجي المهم كيتقيد ما كيتسوقش كيدفع لاي حاجه لقاها. ابخي كيجي كيلقى فريمون كاينين دي ماتيغ اللي
ما المهم زعما سافا ا لونكونتر ديال شنو هو باغي يدير، مم. باسكو فريمون بحال ديجا كيحس بانه دار ان شوا د باركور غلط، كيولي باغي يبدل داك الماستر، كيولي يصدق خصو واش يبدلو في فرنسا واش يرجع للمغرب. سكي في ديجا خصك فريمون تو دوا تكومونيكي مع ان فيت هنا لي زونيفرسيتي كيكون عندهم ادريس ميل ديال السيرفي ديال كل ماستر، زعما تقدر تسولهم كيقول لك الماستر شنو فيه، لي ماتيير اللي فيه، كومون سا سي ديرول، تقدر تشوف فيت لي تيموانياج ديال لي ستوديون دازو، تشوف داك الماستر بنادم اللي جونغ لي ديبوشي ديالو شنو كيخدموا. باسكو انا بروميير كونسي هو فريمون تو دوا تانفورمي على الماستر، ولا المهم بو امبورط الدبلوم، زعما فاش نقول ماستر كنقصد الا جاي باغي دير ليسونس بو امبورط، المهم على الدبلوم اللي باغي دير باش تشوف واش فريمون مم. سا ريبون ا كريتير ولا لا. هذه الحاجه الاولى. خصو ما الحاجه يندمش على الثانيه داك لو شوا اللي دار في اه الاول، حيت خاصو يكون سور. والحاجه الثانيه ما يخلي حتى شي واحد يتحكم فيه، زعما يانفلونسي، زعما ماشي هو اللي يقول لي دير هاد اللعيبه مزيان، خصو فريمون هو يمشي شنو هو باغي يدير، يمشي للحاجه اللي مرتاح ليها. ماشي يقول مم. لي دير هاد اللعيبه حيت ولد خالتك دارها وخدام كيشت 6 المليون ولا ما نعرف. خاصو يدير شي حاجه اللي هو مرتاح لها، حيت الا انت مشيتي درتي واحد الحاجه وانت ما مرتاحش لها، راه واحد الوقت تو فالاشي بريس حيت تي با موتيفي وغتحبس. مم. وثالث حاجه ما تعول على حتى شي واحد، ما تسناش تجي هنا وغيوقف معاك بنادم ولا تقدر تتعاشر مع الناس، تقدر طيح في شي ناس مزيان، تقدر طيح في ناس خايبين. ما خصك ديما تكون موتيفي وتعرف يكون عندك واحد لوبجيكتيف اللي خصك ما تهبطش عليه، ما تهبطش دراعك. خاصك مم. ديما تقاتل عليه وتعول تجي من الاول عندك ديك ليدا كو غتعول على راسك. كيف خصك تكون فريمون ديك ليدا كو غتكون انديبوندون وراسك هو اللي كاين. سينو راه غطيح في مشاكل. اللي عاودتي على بنادم غادي المهم غطيح في مشاكل كبيره. خاصك تعول على راسك ما نكذبش عليك. مم. وهما هما النصائح تخوف نقدر انا نقولهم لشي واحد غيجي مم. و il doit y croire حيت ça finira par payer. راه غيكون عندك شي ايامات genre tu te sens pas bien démotivé ما مرتاحش، كتقول والديا توحشتهم سيرتو في الاول. مي تو دو دير انا مع الوقت غنولف، مع الوقت غيولي عندي عشران، مع الوقت غنولف لافي انا وسي سكي فا سباسي. الواحد يدير دي شوز اللي راه جاي على قبل واحد الهدف، ولكن يحاول ينشط شويه زون peu importe. Je sais pas, t'aimes bien sortir, voyager, سافر، t'aimes bien assister, je sais pas, on a des one man show سير لهادشي faire du sport ودير شي حاجه اللي ça te permet de te ressourcer ou de déstresser باش ما تبقاش عاوتاني غير في هذاك لو كادر ديال خدمه خدمه خدمه. مم. مم. الواحد يقرا ولكن ما ينساش راسو كوميم شي حاجه اللي تفوج عليه كما كنقولوا حنايا. يعاود مره باش يديستريسي، باش كومسا تو بخون واحد لو سوفل جديد، باش كتعاود ثاني تجي تكمل قرايتك ولا خدمتك بواحد لو سوفل جديد كيف ما قلت لك، وكتكون موتيفي وعارف راسك زعما ما تستريسيش دغيا. مم. جو بونس المهم بور موا هما لي 3 كونساي نقدر نعطيهم للبنادم اللي المهم لاي بيرسون باغا تجي. مم. عندك الصح. انا حيت كنشوف زعما لو بلو غران كونسيل اللي ممكن نعطيه هو الواحد خصو يتعلم يعتمد على راسو. هي شي حاجه اللي حتى حنا دزنا من نفس المرحله ملي كنا في المغرب، ما كناش كنعتمدوا على راسنا بزاف. كتعول على الوالده ديالك غادي طيب ليك، ولا ملي كتبغي شي ورقه ولا هذا كتقول للوالد ديالك خاصني شي ورقه شنو خصني ندير هذا. وهاد القضيه هادي ما كايناش هنايا. هي كاينين الناس اللي في المغرب كيكونوا تعلموا بداو يعتمدوا على راسهم، ولكن حنا ملي كنهضروا على الاعتماد على الراس، الواحد خص يكون اوتونوم وريسبونسابل ديال كاع اختيارات ديالو. حيت ملي كتكون هنا وكتكون بوحدك واصلا كتكون هنا بلوس دو 18 طون، ما كيبقاوش يعقلوا عليك، كيتعاملوا معاك تغلط خصك تحاسب على داكشي اللي غلطتي فيه والسلام. متفق معاك، متفق معاك. سيكو هنا كتجي كتولي مسؤول على راسك، زعما اي شوا خديتي ما غتقدرش تشاور مع والديك، ما غتقدرش تقدر تدوي معاهم تعيط لهم هذا، ولكن بارفو كطيح في دي سيتواسيون اللي تدوا شوازير في البلا مم. زعما سيغ لو سونس. كيف خصك تكون مقتنع بهذاك لو شوا اللي غدير. وميم تشاور مع وديما والديك بارفوا ما كيفهموش المشكل ديالك بيسكو ضروري حيت ما عايشينش، ماشي كاين داك كونفلي ديال جينيراسيون، شحال من حاجه ما كيكونوش معاكم في لا سيتواسيون ما يفهموش. ميم بس كيفاش ميم صحابك في الاول ديجا كاين داك المشكل ديال لي كولتور. ملي كتجي فرنسا سي اون اوتر كولتور، وهذا ماشي بحال الثقافه ديالنا حنا في المغرب. و... وكتقدر انك واخا تشرح لهم ما كتقدرش توصل لهم المشكل ديالك، حيت ما عايشينش في الميم كونديسيون ديالك انت. متفق معك. سي كو ديجا اصلا قبل ما تجي على حساب اصلا الباك جراوند ديالك، راه كاين اللي في المغرب وعايش في الثقافه ديال فرنسا على حساب العائله اللي كبرتي فيها. مي غالبا بنادم كيكون عنده المهم عائله كتكون زعما محافظه، عندك المايند سيت ديال المغرب كابر بالعقليه ديال المهم الثقافه ديالنا حنا. تجي هنا المهم كتصطدم بواحد الواقع اخر بشي لعيبات اخرين، كتشوف لعيبات جداد. كاين اللي كيتي انفلونسا كيولي غادي منهم، كاين اللي المهم انا شوف كو ليسونسيال هو تاخذ الزوين من كل حاجه. مم. تاخذ الزوين والحوايج اللي مقتنع بهم شخصيا واللي عارفهم يعاونوك باش تزيد لقدام. مم. زعما سا با جونغ تو بوسي فيغ لو بالعكس غيعاونوك. غتلقى منهم غتلقى بهم تخريجه سي صح، غتلقى بهم تخريجه وغتزيد بهم مم. القدام وما غتوحدش تو. الواحد هذا خصو هو يكون اهم حاجه. عنده اسبري مفتوح، ماشي يجي يكون هنا حيت كاين ضروري كاين لي دو كان اللي كيجي لهنا كما كنقولوا حنا كيخرج على الطريق كيبقى عاطيه على السكره والشراب والبنات
خروج وهذا، وما كيبقى يديها في حتى شي حاجه، كيبقى يديها حتى في شي حاجه، حتى في الاخر كتلقاه لوبجيكتيف على الجا ما داروش، وبحال والو يجريو عليه ما رجع نكذبش عليك للمغرب هذا. انا، ما نكذبش عليك انا هذه النقطه ما متفقش معاك عليها في حاجه واحده، سي كو هذه الحياه الشخصيه ديال واحد، كاين اللي غيقدر يكون بحال هكا فهمتي غينجح زعما، كاين اللي غيعطيه لهادشي كما قلت، حيت اصلا حريه شخصيه يكمي يشرب يبقى عطاها للبنات، حريه شخصيه يدير الا هو مقتنع بهادشي، ولكن غير ما ينساش على الجا، ما يوليش هادشي اللي قلتي يولي هو اللي غالب عليه اه زعما، مر الصهير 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 زعما وما المقصود ديالي انا هو انك يخلي لوبجيكتيف على الجا، وكيبقى ما عاطيه غير داكشي الجوانب، اما هو يسكر يشرب وهذا، ديك حريه شخصيه، كل واحد شغله هذا، كل واحد يتحاسب مع مولانا كيف ما بغى. غير هو حنا كنهضروا على انه متفق معك. الواحد كاين ما ينساش داكشي خصنا على نسيت الجا. لوبجيكتيف اللي على قبله. حيت ممكن يدير اللي بغا في الجنب، وحنا الا خدينا مثال ديال الاوروبيين راه كيسكروا كيديروا كلشي، ولكن راه كينجحوا في حياتهم. دونك متفق معك، سي كو النجاح ما عندوش علاقه بهذا الشيء، سي امم الواحد خصو غير يعرف، خص يكون عندك لو سونس دي بريوريتي تو، امم جونغ كل وقت وشنو وقت لي زيكزامان راه تكونسونطر على لي زيكزامان، وقت راه تبغي تزها وتنشط راه غتزها وتنشط، مي خص يكونوا دي فاز، ما يكونش كلشي زو ولا كلشي سيريو تو، امم باش ما حيت اي حاجه كيقول لك اذا زاد الشيء عن حد قلب الى ضده، حيت خص ديما يكون ديك ليكيليبر. كنشوف انا كنهضروا على الناس اللي كنقولوا حنا اونتر كيومي كتخرج على الطريق، مي كنشوفوا حتى الناس اللي في الجهه الاخرى اللي كتجي هنايا وكتولي متشدده، و لا ما نسلمش على فلان، لا ما نهضرش مع فلان، وكتشوف شي حوايج كتقول علاش انت جيتي لبلاد اوروبيه باش دير هكا، جونغ كان ممكن تمشي لاي دوله اخرى اللي متشدده في السعوديه الا بغيتي. مي ملي فهمتي المقصود ديالي، جونغ الناس اللي كتمشي في لوتر سونس، ما كاينش الاعتدال، داك الاعتدال هو اللي خصو الواحد داكشي يقلب سورتو عليه. الناس بزاف كيطراو في هادشي فاش كيكونوا جايين صغار، كتلقى بواحد واخد الباك على 17 عام كيجي هنا مازال التفكير ديالو مازال ما مقتنعش، مازال ما عندوش افكار مشبعه بداكشي اللي هو باغي، على عكس واحد الا جا على 23 عام 24 عام كيكون كوميم فريمون المهم شاف شويه في الدنيا، عارف راسو شنو باغي، الوغ كيفاش كتجي صغير تكون عندك واحد بلوس دو ريسك باش تانفلونسا فاسيلمون، تمشي مع الفايبس تلاقى مع بنادم ويجرك. مي عرفتي علاش بونس هذا سي بارمي تنقول parmi le rôle le plus important ديال الوالدين زعما باش فريمون يحاولوا كمان يرسخوا واحد الثقافه عند الدري باش ما يكونش كيتانفلونسا باي حاجه شافه، اللي مم. شافها بغا خاصو يكون عنده حتى هو بحال يكون عنده واحد لافي ترونشي ديالو، عنده واحد الحاجه ديالو، مم. يشوف شي حاجه يبغي يجربها ماشي مشكل يبغي يديرها، ولكن ماشي يولي عاطيها غير لداكشي وتانفلونسا بسهوله، زعما تكون عنده شخصيه ديالو، زعما لي بارون يعاونوا الدري، علاش خاصهم يانكلو في لا بريز دو ديسيزيون فاش يكون في المغرب، ماشي غير كيطبق اي حاجه شافها يطبقها، سينو راه غيكون بحال هكا تاهنا. ديرها حيت انا قلت لك، حيت انا باك والسلام. داكشي. هذه صراحة أنا متفق معك في هذه النقطة، حيت هذه النقطة هذه خطيرة بزاف، حيت احنا مثلا ملي كنقارنو كتشوف هنا الطلبة كيخرجوا يخدموا هذا وكل شيء مقنن ومحميين وداك الشيء وهذا، وماشي نيسيسيرمون لو كا في المغرب. حنا كنا طلبة في المغرب وكنعرفوا انك ماشي بسهولة غادي تجي تخرج تخدم ولا شي حاجة، الا خدمتي غتخدم في النوار، كاينين الناس اللي كيضطروا يخدموا باش يكملوا قرايتهم في لافاك ولا هذا، وما كيخدموش في دي كونديسيون اللي كتعاونهم انهم يكملوا قرايتهم. كنحيي اي واحد يقدر يديرها في المغرب، يخدم ويكمل قرايته، باسكو سي با فاسيل. حيت كنقارنوا مع هنايا كتلقى الناس اللي كيديروها، وفي هذاك الاطار اللي كيديروها كيكونوا افكار، وكيشوفوا الناس، وكيشوفوا لو موند ديال الخدمه، وكيشوفوا بزاف د الحوايج اللي كتخليهم حتى هما تعاونهم على انهم يكونوا ديك الشخصيه ديالهم. ماشي بحال واحد يلاه في المغرب متخرج ولا هذا ما عمرو شاف خدمه كيفاش دايره، السطاج الوحيد اللي كتلقاه داير مثلا داك السطاج الاخر باش ياخذ ديبلوم وصافي. متفق معاك، سي كو في المغرب زعما المهم سيرتو شحال هادي دابا جو بونس سا شونجي كاميم، حاليا سا شونجي تو، حنا كنطاقم واحد ليكسبيريونس ديالنا حنا اللي امم سا غومونتي بحال هادي، خدينا الباك في بحال 2008 ولا 2007، زعما امم ماشي بحال الناس اللي واخدين الباك هادي واحد 10 سنين ولا هادي واحد ولا اقل منا. امم مي متفق معاك، سي كو زعما
داكشي ديال الواحد الا ما كانش مخشي في لافي بروفيسيونيل من الصغر، زعما دير دي ستاج في كل ان يونيفرسيتير ديالك، تخدم، يكون عندك دي زومبل. حنا عندنا هادشي الي مال فيو اصلا. كتلقى مثلا شي دري غيقول با راه غنخدم اميطون، نمشي نخدم في ماكدونالد نص نهار ولا شي لعبه، كيجي في شكل بحال عايرتي، بحال قلتي الاب راك انت ما قادش مسؤوليه الدار. ما كيفهمش كو الدري باغي يحس براسو انديبوندون، باغي يهز مصاريف، باغي يخدم، وداكشي راه غيعاونو يعرف الناس ويعرف كيفاش يتعامل، ويتعلم واحد الاكسبيريونس مهم اهم من دوك الفلوس. امم مي لي بارون في المغرب ما كيفهموش هاد النقطه بالضبط. مي المشكله بون راه حنا في المغرب كنقولوا زعما راه الراجل خصو يكون يقوم بالعائله ديالو، و او ميم طون ما كنعطيوش لي زوتي باش انه يقوم بالعائله ديالو، حيت دوك لي زيكسبيريونس ما كيتعوضوش. ان داك الدري من حدو عنده الجهد والقابليه انه يتعلم حوايج جداد، قد ما خليناه يتعلم حوايج جداد قد ما غادي نزيدو بالبلاد كلها قدامه. بيان سور زعما اي اكسبيريونس اللي بون ابخوندر، حيت اي حاجه اللي ما غتزيدش بك لقدام شنو او موا غتعاونك وما غتعاودش دير، غتعرف كو ما مزيانه. زعما اي اكسبيريونس في الحياه كتعاونك في شي حاجه. كاين دي اكسبيريونس اللي كيخلوك زعما فريمون كتبدل المايند سيت ديالك، كتولي فريمون اوبن في شحال من حاجه، بور مايند توجور تو اكسبت زعما ديك لا ديفيرونس دي زيد. كاين زيكسبيريونس اللي كيخليوك تتعامل مع الناس، زعما ديك اكسبيريونس سوسيال. المهم زعما اي حاجه الي بون ابخوندر. وبالعكس الواحد كل ما يسوفخوت لو موند اكستيريور، كل ما غادي ينمي ديك القابليه اللي عنده باش يولي يعرف يمشي عند الاخر وما يتصيدش، ويعرف كيفاش يدوي شحال من حاجه اخرى اللي امم زعما دي زيكسبيريونس اللي ما تعلموش في المدرسه امم ولا في الخدمه. امم واحد الموضوع اخر اللي كيهم الشباب اللي باغيين يجي والناس عامه هو الراسيزم. واش انت كتحس، حيت دابا انت على حسب ما فهمت دوزتي دو ريجيون ديفيرونت، قريتي في ريجيون دابا خدام في نوت ريجيون، واش كتحس انت من الاكسبيريونس ديالك ان الراسيزم كاين بزاف في فرنسا، ولا عشتي انا شي دوزت اكسبيريونس فيها ما انا عرف؟ دوزت انا دوزت 3 ريجون. قريت في وحده، ودوزت ستاج في وحده، وخدمت في وحده. اونيتمون زعما باش ندوي على الراسيزم، ما عمري ما طحت في سيتوياسيون ديال فريمون حسيت كاين الراسيزم. ما حسيتش بشي واحد شاد معايا ضد على قبل ما كولور دو بو، ولا على قبل سي با جونغ لا ريليجيون ديالك ولا ريليجيون، ولا على قبل الاصل الناسيوناليتي؟ ديالي، ولا على قبل الاثني ديالي. المهم ما حسيتش بهادشي. ابخي كاين دي بيتيت سيتوياسيون بارفوا اللي بيزار، بحال في الماستر ديالي. جو سي با واش سي اون سورت دو راسيزم ولا لا، مي كان فيما يكون عندنا فيت ان ترافاي دو جروب لي زيترونجي. المهم زعما الكوار بلوتو كي زعما لي فرونسي كيتجمعوا بعضياتهم، حنا ديما لي زيترونجي كنبقاو بوحدنا. بور موا سيتي اون فورم دو راسيزم. زعما تا يافي دي بروف اللي ما كيعجبهمش الحال، تيبقى يقول بنادم خصكم تخلطوا، خاص هذا خاص هذا. مم. ابخي جو نو سي با واش سي اون فورم دو راسيزم ولا لا، ولا غير حيت هما مولفين يخدموا مع بعضياتهم. مم. مي جينيرالمون زعما ان راسيزم بحال هكا لا. زعما خدمت في دوزت ستاج في ريجون، خدمت في اون اوتر ريجون، سيتي ترو بيان. بنادم كان زعما اوبن مايندد، بنادم بالعكس زعما il accepte la différence, ils sont là زعما ils sont sympas. زعما المهم الراسيزم وليت زعما عمري ما طحت في شي سيتوياسيون في الشكل ديال الراسيزم بصراحه. المهم من جهتي انا بعدا. مم. وانت ما كتحسش مثلا من الاكسبيريونس ديالك ان الناس مثلا اللي كيجيو كاين شي وحدين اللي هما براسهم كيكونوا غاسيس ضد الناس اللي كاينين هنا؟ مثلا نفترض شي واحد جا من المغرب ولا الجزائر ولا تونس ولا اي بلاد الهند ولا بامبورت، كيجي لهنا كيكون هو ديجا متشبع بشي افكار وهذا اللي كتخليه ديجا يكون غاسيس ضد الناس اللي كاينين هنا، وكيجيب معاه ديك النظره ديالو الخايبه وكيحاول يطبقها على المعيشه هنايا. اصلا هادشي ما عندوش علاقه شتخوف غير بفرنسا. انا بور موا اي واحد كيجيب واحد الفكره مسبقه على شي حاجه وباقي ما عاشاش، راه بحال نيت لو راسيزم اللي كاين في لا فرونس اللي كيدويو عليه في لي ميديا. زعما انا قلت لك شخصيا ما عشوش، ولكن مم. الا شفتي المهم ديما كيف ما كيبقاو يدويو على الفرون ناسيونال، على الاف ان. وسوفون كيقول لك ان فيت سا فيان دي جون اللي سورتو ما كيسافروش، حيت بحال زعما ديك مارين لو بين زعما في الحملات ديالها وداكشي. جونغ كتمشي المهم هي من اصلا الى من كالي، مي يعني سون كتمشي دو لدوك نور المدن وكيمشيو الصغار لي باش زوسين. بنادم المدن الصغار، بنادم اللي ما عارفش كيسمع غير في بي اف ام واحد العربي تفرقع، واحد العربي دار، واحد العربي دار هادي دار هادي. سكيفي فريمون كتمشي لهذوك اللي بحال غنقولوا عقول ضعيفه في هذا الشيء. سكيفي انا بور ما زعما راه عادي واحد عنده جايب افكار مسبقه، راه حاكم على الواحد. سكيفي راه خاص الواحد الا جا لشي بلاد ينسى كاع داكشي، بحال يبار بحال كيعاود الاكسبيرونس ديالو من الاول بارابور لدوك الناس. مم. عندك واحد ليدي مزيان، ولكن ما خصهاش تكون فيجا ديك هي اللي كاينه بوحدها. كتجي كتعلم حيت انا جيت مثلا قبل ما نجي هنا كون قلت في دماغي وكاع فرنساويين يسون دي راسيست، راه ما غنجيش انا من الاول ما ندويش مع بنادم، ما نضحكش مع بنادم. ما جيت بالعكس كتانتيغرا، تخرج مع دي زامي زعما كوار في الخدمه بي سا سباس معاهم مزيانين بالعكس. زعما دي زيشونج دي مومون سامبا.
زعما فريمون سي اسي كونفيفيال. وبيرسونيلمون بعد انا ما عشتوش كيفاش تروف كو اهم حاجه يقدر يديرها الواحد قبل ما يجي هنا سي ما يكونش عنده واحد الفكره مسبقه، يكون يحكم غير على هاد زيكسبيريونس. حيت تقدر انت طيح في سيتواسيون خايبه، ما انا نقدر ما نطيحش فيها. مم. ماشي بالضروره حيت طرا لي ان مومون ان مومون مع شي بيرسون راسيست كو سافير كو كلشي راسيست. راه حيت الا درنا بحال هكا راه بحال كندويو على العرب، فاش مم. كيبقى يقول لك العرب هما الارهاب، راه نفس هي حنا ولينا بحالهم. مم. اصاحبي بحال هكا مم. كلشي فيه الخير والزوين، كيف ما يقول لك الناس طوب وحجر. حتى انا الحمد لله دابا شنو هادي لا سيتيام ريجيون ديالي اللي انا فيها، وما اه عمري طحت في هاد لوكا هذا ديال الراسيزم وهذا. فريمون الحمد لله ما عمري حسيت بان شي حد غاسيزم ضدي ولا هذا. مالوغوزمون طحت في لو كالوتر ان كيجي شي واحد مثلا من المغرب ولا من الجزائر ولا من تونس، وجاي ديجا بواحد الفكره ديالو ضد الفرنسيين وهذا. انا بليس شفت هاد لو كا كانني شفت الفرنسيين غاسيز ضدي انا، كنهضر توجور بيرسونيلمون على التجربه ديالي انايا. دونك متفق معك زعما. حتى انا كنعرف ولا بلوتو كنشوف زعما الناس كيجيبوا دوك افكار مسبقه، خصوصا كتكون افكار عندها علاقه بالدين بزاف. امم يقول لك بهذا اللي كيشرب هذا مسخين ما كيديروش ما عرفت شنو عندهم واحد الافكار في شكل زعما يمونج دو بور هذا. انا ما تو با عرفت تو با جوجي لا كولتور ديال واحد اخر، صافي هو سا كولتور اللي بحال هكاك. وانت اون بليس جاي عنده البلاد، امم زعما خصك تاكسبتي كما هو كياكسبتيك انت. كدير داكشي ديالك، سي تلبس لباس، كتصلي صلاه، كدير لو فوال ديال ما نعرف شنو، انت تو اكسبت زعما. ما كاينش مشكل، كل واحد دو مون كما il ne piétine pas ta propre liberté زعما ترانكيل. خاصك امم تاكسبتي لا ديفيرونس. حيت حتى حنا بعض المرات كنشوفوها ملي كنكونوا في المغرب مثلا القضيه على اليهود كنت تسمع بحال مؤخرا ملي كانت منين المغرب دار العلاقات مع اسرائيل، كتسمع الناس شو هذا شو داروا مع اليهود وهذا وسميتو. ولكن ملي كتجي تشوف راه كاين فرق تما انهم داروا علاقة مع دولة اسرائيل، بغض النظر على التاريخ. والفرق ما بين ان مثلا شي واحد ساكن في راس الدرب يهودي كوا. متفق معك اصلا. المهم بعدا حنا التجربه الخاصه سيكون المغرب المهم فيه بزاف د اليهود المغاربه. امم وزعما انا اللي عرفت ولا اللي المهم انا عمر ما قرا معايا شي واحد الصراحه بحال هكا، انا مي قرا الوالد معايا واحد ديالي. يهودي، انا قرا معايا لا واحد. انا ما قراش معايا. انا الوالد ديالي كان عنده واحد صاحبو المهم عنده غيسو، شحال من مره كنا كنجلسوا معاه، كان المهم نتعشاو معاه، وانا زعما الا تي صافي زعما. ان فيت بور موا راه بو امبورط لوريجين ديالك دو كو الواحد الا بيان باغي الخير تو طون فو ان فيت شنو كيدير، امم حيت هذيك الحريه ديالو. ماشي ديال اللي قلتي زعما ديال التطبيع مع اسرائيل، واش هادشي كيبقى سياسي وصافي من الفوق، ما كيبقاش بحال المهم بحال المشاكل اللي كيقول لك المغرب مع الجزائر. كيبقى ديك كتلقى الشعب عزيز على بعضياته، وداك الشيء السياسي اللي كيكون فيها امم المشاكل كيبيعوا واحد ليماج اللي ما كايناش ما بين الشعوب. كتلقى مغربي وجزائري راه خوت. Tu vois زعما امم ما يمكنش نتبازاو على لي ميديا حيت وشنو كيقولوا، حيت شنو واحد اللي يدير غلطه ديالنا. حيت مثلا انت اون بيرسون اكس مع اون بيرسون اكس في الجزائر، شنو العلاقه بيناتكم ما عرفتش يعني ما هذيك. كاينش مشكل، ما كاينش مشكل إيه، زعما واحد ما ضرك بوالو. حنا متفقين انها هذيك مشاكل سياسيه، وانها ما خصهاش تاثر على الفكره اه ديالنا على مجتمعات اخرى وناس اخرى اللي بيتيت حنا ما عارفين عليها والو. حيت متفق معك في هذه النقطه. هادشي كاين زعما سا دوا با شونجي ان فيت. لا فيزيون ديالك ما غاديش تحكم على شي حاجه من حيت السياسيين كيخليوك تعرف هذاك الشيء اللي بغيتي تعرف، كيبقاو من بعد المصطلح ديالنا الشعبوي كيقيدوك. امم زعما يبغيو يعطيو واحد ليده باش يجوستيفيو واحد لاكت، الا حبسوا العلاقات، الا ناضت شي حرب، الى مي صافي با دير كو ديك لا بيرسون خايبه ولا ما مزياناش. امم وي، نقطه مزيانه هذه. أه... دابا انت من خلال التجربه ديالك ديال عشتي في بليزيور ريجيون، كتحس ان كاين اختلاف ما بين مثلا شي واحد جا في لا ريجيون غران است مثلا، ولا با كالي، ولا مشى ليل دو فرانس، ولا لا نورماندي، ولا شي حاجه هكا؟ Je trouve peut-être il n'y a pas de vraie différence dans le sens زعما t'es en France c'est à peu près moi les mêmes règles partout زعما باش t'intégrer c'est la même logique. Mais après c'est je trouve انا la différence c'est déjà on va dire العرب اللي غتلاقى معاهم، حيت بيان سور الا جيتي إل دو فرانس العرب كثارين كتلقاهم دو بارت. حتى في لي ريجيون الاخرين كاينين، ولكن ماشي بهاد الكثره. هذه الحاجه الاولى. وسورتو حتى لي زاكتيفيتي، انا جا ريماركي كو لي زاكتيفيتي اللي شي واحد اللي كيعجبو يخرج وكيعجبو يدير بزاف د الحوايج. كاين دي ريجون بحال مثلا باد كالي ولا المهم ولا بحال في كرون تيست، انا كنت في مدينه صغيره. زعما ما عندك ما دير، كتلقى ان فيت كلشي كيسد مع 10 الليل، 10 ل 11 بيتر كيكونوا كيلكو بوب مي قليلين.
كلشي ساد كتلقى غير كباب واحد دايرو عربي كيبقى حالته الوحده. زعما ما كاين حتى شي حاجه كتبقى حالها، الوغ كو إل دو فرانس لا سا بوج سورتو بوغ دي جون اللي جايين باغيين يخرجوا مازالين في الجهد، باغيين يسهروا باغيين يدوروا باغيين حتى لي ترونسبور تو جونغ لي ترونسبور، غير لي ترونسبور مم. كتلقاهم في لي فيل الصغار كيساليو مع 11 11 ونص 12، الوغ كو في إل دو فرانس كيبقاو حتى الوحده. كاين لي بوس دو نوي كاين بزاف د اللعيبات. مم. سكي ابخي المهم انا جاي لا فرونس سي لا ميم لوجيك، بو امبورط فين غتمشي خاص يكون عندك الميم مايند سيت. هي الناس اللي مثلا باغا تجي وتخرج وتدور وهذا احسن انها تكون في مدن كبار ولا في شي مدن اللي قرابه المدن الكبار واللي ديسيرفي بار لي ترونسبور متفق معاك بيبليك. حيت متفق معاك، سينو في المدن الصغار كاين بنادم اللي بارمي لي غازون اللي كيقدر يخليو الناس يرجعوا بحالهم، سي المدن الصغار كيكونوا بعاد ومعزولين وما كاين ما يدار، الواحد كيقنط. وسورتو فاش كيكون ليفير ولوتون فايت كتكون ديك لا غريزاي جو مضبب ما كايناش الشمس، كيفي الواحد فريمون بحال كيبدا يديبريمي. ملي كتكون بعدا في مدينه كبيره كتقدر تخرج تسارى دير بزاف د الحوايج. عاد زيد عليه بارفوا في بحال دابا انا لا ريجيون اللي انا فيها وانا في فريمون ان بوتي فيلاج ما كاينش ترونسبور بوبليك دونك تي اوبليجي تكون عندك بيرمي ولا فواتور و سا كومبليك اوسي لا في باسكو كاين الطريق كاين بزاف د الحوايج. دونك سكيفي الواحد خصو من الاول يدير لو شوا ديالو مزيان ويعرف راسو شنو باغي. متفق معاك، زعما الواحد خصو يكون عارف راسو شنو باغي. ابخي سا ديبون الصراحه، زعما كاين داك النوع اللي كنعرف عندي زعما دي زامي اللي كيلقاو راحتهم في دي فيل صغار، حيت سكي لي زانتيريس سي با لو فيت دو سورتير ان فيت، هما بوغ او يبغي لو كالم، ما كيبغيش داكشي كتير الصداع والضجيج، كيبغي فريمون ديك الراحه النفسيه. تو جونغ دي فيل صغار بحال في المغرب بحال صفر وافران بحال هادشي، كاين اللي كيبغي هاد، كاين عنده هاد الافكار هادي. سكيف ابخي سا ديبون كل واحد من كيف ما قلنا ما نقدروش نحكموا على الناس، كل واحد وشنو كيقلب. كاين اللي غتلقى مثلا هادشي ديال الصهير ما عندوش مع، ولا غتلقاه دوز وعيا منه في المغرب جاي هنا باغي غير الكالم. كيف سا ديبون. ما ابخي فو با اوبليي كو لي فيل الكبار هما عاوتاني فيهم لي زوبورتونيتي دومبلوا، زعما حتى في الخدمه كتلقى بزاف كيقراو في مدن صغار وكلشي من بعد كيهبط جهه جونغ المهم جهه باري جهه ليون ليون. مدن كبار تولوز. مدن كبار حيت هما اللي فيهم الخدمه كثار، زعما وراه صافي با دير ما تخدمش في الصغار ولكن لي زوفر قلالين. كيبان بزاف كيهبط هنا. ايوه. حتى في لي فول حتى هما زعما فو با اوبلي، زعما باش تسافر كتلقى لي فول كثارين عاوتاني من باغي، زعما هي المهم بيان سور لي زايروبور باغي هما اللي فيهم لي فول كثار بارتو فيغ لو موند. كاين دي ديستيناسيون ما سي با جونغ زعما دي بيي اكستيريور زعما في لازي وهذا كاين غير ابارتيغ من باغي، زعما كاين بزاف د الحوايج، كاين دي زافونتاج فاش تكون في مدن كبيره بحال باغي ليون. مم. مم. هي هاد النقطة هادي الواحد زعما الا بغا يجي هنا ولا بغا يتانستال هنا خصو يفكر فيها واش هو الي بخي افير داك لو ساكريفيس ديال انه يعيش في مدينة صغيرة ولا ان بتي فيلاج ولا لا. حيت في جميع الحالات مثلا واخا كنقولوا المدن الكبار فيهم الخدامي وفيهم تو، ولكن عاوتاني راه لي ترونسبور اون بوبليك سي ان انفير باش تركب في المترو ولا لي او ار كل نهار والزحام وهذا سي با فاسيل سي با دوني ا تو الموند. ماشي ساهلة متفق لكلشي. معاك، سورتو الا كان تراجي طويل، الا كان تراجي قصير ماشي مشكل، واحد 30 مينوت، مي كتلقى بزاف كيضربوا ساعه ونص ساعتين يوميا. ساعتين كنقصد غير في الي عاد، ودابا تخيل الي روتور في النهار كتمشي لك 3 السوايع 4، راه سي ان انفير، وتوصل مدقدق وعيان والزحام وكلشي كيجري. مي بون هادو- en fait les grandes villes ça prendre بحال هكا ça prendre ou à laisser، زعما tu peux pas كاع واخا تقول ناخذ فواتور ديالي راه ما يمكنش تدخل بها وسط باري، بعدا تدخل وسط باري ولا تولي غير بيريف اكستيريور ولا انتيريور راه سكنتي تماك. التراجي ديال في المترو اللي غدير فيه 30 مينوت في بار فواتور ان فيت غدير فيه 2 زور، سكي في سي ان تروك ا بروندر و ليسي، زعما من الاول خصك تكون عارف راسك شنو باغي والمشكل وشنو هما لي ان كونسيسيون اللي انت مستعد ليهم. حتى المعيشة في وسط المدينة مثلا إلا خدينا ليكزومبل ديال باغي ولا ليون ولا بغيتي تعيش اون بلان سونتر فيل سي تري تري شير. القضية ماشي رخيصة غير الكرا ممكن يديلك 70% ديال الصالير ديالك. دونك سكيفي ماشي أي واحد اللي ممكن يديرها. على حساب يقدر دير لك كيف ما قلتي 40 50%، ابخي على حساب شحال كتشد. مي بوان ديبيوتون سي با جون غتبدا بواحد سي با جون 36 بحال هكاك. المهم ابخي كاين بيان سور شي وحدين اللي كيبداو لك بقل وكاين اللي كيبداو لك بكثر، ابخي على حساب الدومين ديالك، واش اوديت واش لانفورماتيك واش. مي راه هي هذيك، راه خديتي غير نقولوا حنا مينيموم اون موين تبدا ب 36 37 سا تفيغ في الشهر سي با شحال، بيتيتر في النت واحد 2200 2000. 2300 ولا شي حاجه بحال هكا، 2300 2000 جو بونس 2300 400 ماكس. وعاد شحال تحيد لك ريتها بواحد 800 ولا 1000 راه هي تبقى لك 1300. 1300 عاد تحيد لي شارج فيكس، وهادشي عاد صار كي هادشي الصالير كيطير. هادشي الا عندك زارو كليتي بويسون حيت باغ اكزومبل الا خدينا حدا لا ديفونس ولا هذا الكرا راه سي 1300 1400 سا ديبون شنو باغي اون بليس ما كتلقاش.
داكشي ما كتلقاش، كتلقى لي فيزيت جروبي، كتجي اون فيزيت كتلقى نتوما 300 الف واحد، كتلقى واحد دونتيست خدامه ديال 40 عام وجاي مزاحم على 20 25 متر كاري، سكيفي راه انت وزهرك ما نكذبش عليك. مي بون زعما سي لا في باريزيان، مم. الا بغيتيها راه تو لا برون كيف ما هي، ما غتبدلهاش. باريس سي باري بحالها، كاين اللي كيبغي باري غير حيت سي باري اون فيت. انا ود لا توري فيه. على ود قصديره. شوية الحديد محطوط وصافي. اي اي. هذا هو المشكل، حتى الناس بزاف انهم كيسمعوا باغ اكزومبل كيما كنتي كتقول قبيله ان باري سي لا فيل دامور وهذا، ولكن ملي كتعيش فيها كتقول الناس اسمحوا لي التعبير محمق كوا. ما عارفينش راسهم علاش كيدويو حيت ما عايشينش فيها. بيان مي سور سي كو مي ديك ليماج اللي عندها كتخلي ان الناس تبيع ولا تكري الديور وهذا بثمنات خيالية. مم. متفق معك. اصلا راه كاين كاع واحد اللعيبه سميتها لو ساندروم دو باري. كان جو بونس سي ان فيت سي ان ساندروم اللي تبقاوش فلوس. المهم ما تقدرش بعد زعما تعرفوا بلوتو ديتاي. المهم عارف على المعلومات غير من بعيد. مي زعما قال لك تالمون لي جابوني ولي ازياتيك اون جينيرال كانوا كيبقاو يجمعوا الفلوس وهذا باش يجيو لباري. اون فوا كيجيو لباري تالمون كيتشوكاو بداك الشيء. زعما كيتشوكاو ماشي دون ان سونس بوزيتيف مي نيجاتيف، زعما مم. كيشوفوا داك الشيء موسخ. بزاف د اللعيبات كيجيو في شكل ماشي بحال كيف ما كانوا كيتسناو، كيتشوكاو جونغ فريمون كيحسوا بحال تصدموا في داك الشيء اللي حياتهم كامله كيتسناو. وسموه لو ساندروم دو باري، زعما اون مالادي بسيكولوجيك زعما ديال واحد كتبان ليه واحد المدينه واعره وهذا وهذا. صافي با دير كو باري ما زويناش. باري كمان راه سي بارمي لي كابيتال لي بلو بيل في العالم، وكاين بلايص واعرين. مي البلايص الخايبين جونغ سي با ميدياتيزي، زعما لي بونليو بزاف د الحوايج اللي ما باينينش. وي. شو جونغ سي با باري 18 باري مون با مال دو شوز اللي باري 19 جيت جوريس ستالينغراد فين كاين كاع لي كلودو كاع لي ديلر وداكشي. المهم مي مي كتبقى باري كوا زعما اش غادي تقول في الاخر؟ راه سي با زعما كتاخذها كيف ما مم. هي. ولكن زعما انا بالنسبه ليا وما عرفتش واش انت كتوافقني الراي ولا لا، درت با مال دو في هنا في اوروبا و با مال دو كابيتال، وباري ما كتعجبنيش بزاف انا جينيرالمون انا شخصيا. مثلا الا غادي نقول لك شي كابيتال احسن وحده دون لي بيي اللي شفتهم انا في اوروبا غادي نقول لك سي امستردام. امستردام احسن من باري ب 100 مره كوا. وامستردام نقيه بزاف. ابخي جو سي با واش خاص الواحد فواياج كتشوف دو بحال دابا تجي لباريس تقدر تو فيزيتي دو فوا الله يعاون معاون. مع امستردام زعما لا ديفيرونس اللي انا زعما انا كنقول كاينه سي ديجا بعدا لي ترونسبور بنادم يقولوا بيسيكليت ما كتلقاش داك الزحام في لي ترونسبور مم. زعما كسا سوا زعما تخا مترو هادشي كامل. ومن غير هادشي سي كومون فادير كتحس بها فروجيه جونغ منفسه مم. بنادم سامبا. سورتو كو معروفين على لي باريزيان زعما بحال مغوبشين بحال بنادم ما باغيش يدوي بحال. ابخي المهم لي كومباريزون اون بو با سافوار الصراحه. خصك تعيش في امستردام عاد تعرف. يا انا متفق معك، مي هي خصك زوينه هي اون طون حتى. كو فيل زعما لي مانيفيك فيها ما يدار زعما. انا متفق معك، خصك تعيش فيها عاد تعرف وهذا. ولكن انا كتجيني مثلا سي اون كومبار باغ اكزومبل جيتي كوم توريست جيتي لامستردام ولا لباري. الباري سي بلوس بور لو توريزم ديال اللوكس. كي انا كيجيني الا كنتي لاباس عليك وهذا شي الناس اللي مرفحين مزيان وهذا، ومشيتي لباري غتلقى بلوس ما دير وبلوس دو بوتيك اللي سون ديستيني ليك انت بيسكو سي لا كابيتال ديال اللوكس. و باغ اكزومبل الا مشيتي لامستردام تقدر افيك دي بودجي ديتوديون اللي صغار ومحدودين ممكن انك دوز ان كونجي اللي كوريكت كوا، اللي تشوف بزاف د الحوايج الدور وتفواج وترجع فرحان كوا. متفق معاك. ابخي ما نكذبش عليك سي كو با مال دو فوا كنت كنبقى نقرا دي زارتيكل زعما على السياحه وداكشي. كنت كنلقى زعما بارمي لي كابيتال المهم لي فيل جينيرالمون باري المهم ديما كلاسيه الاولى الثانيه الثالثه في العالم اون مم. فيت. كتكون مع لندن بارفوا، كتكون بالي يا با مال دو شوز بحال هكا. المهم روم حتى هي. مي جينيرالمون فيت باغي كوم على كلاسيه بزاف. علاش طا ريزون زعما كاين داك التوريزم دو لوكس. يا با مال دو ماغازان هنا زعما دوك لي مارك الواعرين بنادم كيموت على هادشي. ابخي كاين حتى المهم ما فو با اوبلي لا تور ايفيل زعما merveille du monde كيف بنادم كيجي يشوفها. كاين لي موزي كاين داك لو ستيل داركتيكتور داكشي زعما كيقول لك اركتيكتور جون عثمانيان. يا مم. با مال دو شوز فيها لي كي هذا زعما. سي اون فيل اللي عندها اون هيستوار كيف بنادم كيعجبو بحال هادشي زعما شي حاجه. موزي ديال لوفر لا جوكون زعما يا با الصراحه زعما كتجي اون طونك توريست كاين ما يتشاف ماشي ما كاينش ما يتشاف. ماشي ما كاينش كيما ما قلت يتشاف، لك انا متفق معك انا متفق. انا
عاوتاني هذا راي شخصي، ماشي انا بيان سور. كونترودي لي ماغازين، وهذا سي بلوس ديستيني دي جون كي سون فورتوني. ولكن زعما انا راي شخصي ديالي، انا كتجيني مثلا سي اون برون غير فرنسا هنا اون فيل كوم نونت. بالنسبه لي انايا ممكن سوا تمشي تقرا فيها ولا دير فيها توريزم ولا هذا، وكي بلو سامباتيك كو انك باري. وكيبقى راي شخصي مثلا. متفق معاك زعما. المهم كل واحد كيما قلت كينطلق بتجربته الخاصه، من شنو شاف، من شنو كيعجبو، من شنو ما كيعجبوش. كاين اللي غتعجبو باري بالصداع ديالها بهادشي ديالها مم. كامل، كاين اللي ما غيفضل اون فيل بلوتو موان بغويونت وما فيهاش الفاكان بحال باري، بحال امستردام ولا اون اوتر فيل شي با. مم. كتبقى داكشي الصراحه سي دي ليبرتي بيرسونيل، كل واحد الحاجه اللي كيرتاح فيها. مم. مم. ايوا شكرا السي اسامه على الوقت اللي عطيتينا، وعلى مرحبا مرحبا، كنشكركم على الاستضافه و افيك بليزير، الى عندك افيك شي بليزير كلمه اخو اخيره عشير. قبل ما نسدو هذه الحلقه هذه؟ كلمة أخيرة هي زعما أنا كان ليسونسيال سكو بور موا كنوصي الشباب دو سانستخويغ. أهم حاجة هو تكون عندك شي حاجة في دماغك، يكون عندك ان ديبلوم من بعد، حيت وقت ما ماشي مشكل، المهم يكون عندك ان ديبلوم، حيت ضروري لافي الفا تو سويغ ان جور، ضروري واحد النهار علاش واحد خصو يخدم باش يخدم ويوجد راسو. ان فيت تو دوا تبريباري باش النهار تجيك الفرصة ما تزقلهاش، مم. زعما تكون انت مستعد، زعما قاري موجد راسك، نهار طيح في واحد الفرصة غتعض فيها بسنانك وما غتطلقهاش. ماشي تكون مارخي كتقول واه تجي عاد نبريباري راسي. فوميو الواحد يوجد راسو، اون فوا كتجي تقاتل معاه وما يكون غير الخير ان شاء الله. كما كيقول المثل، خص الواحد يدوا سو بريباري، سي اون سو بريبار با اون سو بريبار بور لا فايت كوا. متفق معاك متفق معاك، سي كل واحد خصو يكون فريمون بريباري زعما بسيكولوجيكمون، يكون بريباري من جميع النواحي بوغ الي دو لافون، باش اون فوا تجي سا شونس يدوا با لا غاتي من الاخر. وكيف ما كيقولوا كي نو تونت ريان نا ريان، زعما الواحد يدوا يزعم لايك يو هاف تو ستيب اوت فروم يور كومفورت زون. الواحد يخرج من سازون دو كونفور، يتقاتل على راسو، يحاول المهم يخرج من ديك لا زون د الراحه وديما مخشي وفرحان وهذا، يخرج من داك الشيء باش يحاول المهم يخرج من ديك لا ستابيليتي، حيت داك الشيء باش الناس كيقدروا يزيدوا لقدام وكيلقاو شي حوايج اللي ما كيكونوش قبل. ايوا هادشي اللي شكرا كاين السي خويا. اسامه على الوقت هانيه ديالك. الله يحفظك ليا، تا ليا في راسك، الله يعاون.